السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نوريكم BB crème، crème للبشره المعرضه لحب شباب بحامض ساليسيليك، جديد، تركيبه جديده، ها هو تعليب جديد، emballage جديد. هذا هو اللي دخل اليوم في الشحنة مع المنتجات الجديده. هانتوما كتشوفوا الانتاج ديالو، ها هو التاريخ، كنظن بانه باين لكم شهر 8، نهار 24 شهر 8 2023. كيجي بهذا الشكل هذا، الكمية ديالو 40 غرام، نتوما كتشوفوا 40 غرام. كيجي بسدادة الامان، فيه الالومنيوم ديال الامان هو هذا. غنفتحو معكم. اللون ديالو رائع جدا، غنجربو في يدي. هو هذا اللون، غنطاليه في يديا. راه البشرة ديال اليد ماشي بحال ديال الوجه، ديال اليد راه معرضه لبزاف ديال المؤثرات الخارجية، حنا كنخدموا بيدينا بزاف، كيعطي واحد الملمس حريري رائع وما كيبقاش ظاهر، يعني invisible. والرائحه غزاله بزاف البنات، حاولوا تاخذوه وتستافدوا منه. فهو كيحافظ على البشرة ضد حب الشباب، كيسيطر على حب الشباب، كيوقي البشرة من الاصابة به، وكذلك كيخفي العيوب قدر المستطاع. بصراحة كاين اللي كيستعملو مع ال fond de teint، كياخذ شوية من BB crème شوية من fond de teint وكيدير واحد المزيج وكيستعملو على البشرة. هذا هو الشكل. كنتمنى نكون قربتكم من الصورة ديال الشكل الجديد ديال BB crème من شركة ماي واي الدولية.